رايح يا قلبي، قولي لي خبره عملنا ما تشهلش، ده اسمع اسمه ما تجيبليش سر. لا انا لازم اعرف. خلاص روح دور عليه واساله. حد يدور على العربي نفسه؟ انت لازم تدور عليه، لازم تجيبه، لازم تلاقيه من تحت الارض. ده نادي قاسي، قلبه ميت، قلبه ميت قوي يا بكر. ما تلمسنيش، قلت لك ما تلمسنيش 100 مرة. طيب ما تزعليش نفسك، أنا مش عايز أشوفك زعلانة، أنا رقبتي فداك، أنا بحبك أوي، بحبك أوي يا رضوى، أنا بحبك. أنا بكرهك، بكرهكوا كلكوا. بلعن اليوم والساعة اللي أنا دخلت فيها بيتكم، اليوم اللي اتولد فيه عذابي، اتحرمت من الهنا اللي أنا كنت بحلم بيه. في الآخر يهرب خد، يهرب. فاهم يعني إيه يهرب؟ كان لازم يهرب، عشان هو عارف لو فضل انا كنت هعمل فيه ايه، كنت هقطعه. وهوريك لما يرجع انا هعمل فيه ايه. ده لو رجع، لكن خضر خلاص مش هيرجع، مش هيرجع تاني. انا كمان عاوز اخرج، هخرج ومش هرجع، هخرج ومش راجع هنا تاني. رايحه فين؟ هرجع بيت اهلي. انا مش ممكن اسيبك تخرج بساعتي. سيبني دلوقتي، سيبني في حالي، روح بس حضن امك. طيب انا هروح ابات في حضن امي، بس مش عايزك تزعلي. مالكش دعوه بزعل، مالكش دعوه بيا خالص. ابعد عني بقى، حاضر يا بابا. سيبني في حالي، انا مش عارف. بس انت عصبيه، مش طايقه اشوفك، مش طايقه. ارجع ارجع بقى. ولو رجعت تاني يا خضر الكلب، مش هيكفيني في كلب موت، عشان انت السبب، انت اللي خليتها تزعل مني وتطردني. لكن ازاي تقول لي اطلع بره؟ ده انا اللي ما اقدرش ابايلي عشان بحبها يا لالي. وامان يا لالي يا لالي، امان امان يا لالي يا لالي، امان. وامان يا لالي يا لالي، امان. تلاقيه رقر بياخد قرعتين.
شقة حالي قوم اغسلك يلا. لا لا اوعي يا حسن، رضوانة لو شافتني معاكي هتقول لي يا ابن امي. ما يصبح لك صباح ولا تتهني يا رضوانة يا بنت الشبكشي. افتحها يا رضوانة. رضوانة انا بكره. انا ابريه انكسر يا فتحيه. بعد الشر عليك من الكسر يا سيد الرجاله. انا اللي استاهل، من فات داره اتقل مقداره. مقدارك محفوظ فوق راس الحاره كلها. اشتريني في شدتها يا فتحيه. ده انا اشيلك في عينيا واغطيك برموشي يا سندي وعزوتي. كلامك ده بيخليني احس اني كنت قليل الاصل. انت ابو الاصول كلها يا معلم سليمان. رميتك ورحت لسنية، رحت للنار برجليا. قضى قضى وربنا نجاك منه. انا بس خايفه اللي تسبب لك في مشاكل مع سنية واولادك. ولادي هما فين؟ ولادي عليه العوض ومنه العوض في الفتوانة والمال والعيال. حلت اللعنة عليك يا سليمان يا ناجي. مش تهوينا بقى يا معلم بكر. ايه هويكوا دي؟ صحيح قاعد عنوتة لكن هدفع مزيري هدفع. يا سيدي احنا مش عاوزين منك حاجة، احنا عاوزين نروح، احنا بقينا بكرة. بكرة؟ ازاي بكرة يجي من غير ما اقوله؟ ده انا المعلم، انا اللي كلمتي تمشي. قال بكرة قال. تصور بكرة يجي وانا مفلس. المعلم بكر سليمان الناجي مفلس. ألف لا بأس عليك يا معلم. كله بأمره. يا معلم سليمان احنا بقالنا 3 أشهر ما خدناش ثمن البضاعة. الصبر جميل. وكل ما نيجي نطلب حقنا يقولوا لنا المعلم مش موجود. مسير الغايب يرجع. وهيرجع امتى بس؟ لما يهون الأوهام. أنت يا أخي قوم بقى. يا أخي فوق. اصحى ده احنا اتضحينا. ها رضوان عايزة ايه؟ عاوزاك تفوق لروحك. فوق ليه؟ انت ما عندكش دم؟ ما عندكش مروة؟ اعمل بيهم ايه؟ ابوك رجع لمراته القديمة. طب ما يرجع. وامك من ساعة ما عرفت وهي هجم البيت على حل شعرها. هتهج يا اخي. اعمل حاجة، اتصرف يا ابن امك. عشان اتصرف اعمل ايه؟ انا كنت قادر اتصرف مع مراتي، عشان عايزين اتصرف مع امي.
رضوان غطيني غطي غطي وصواتي. مرحبا معلم. اهلا يا عتريس، مالك سحنتك كده زي ما تكون عايز تقول حاجه؟ مش انا اللي بقول يا معلم، الحاره كلها اللي بتقول. ومن امتى الحاره بطلت كلام؟ بس كم عن كلام يفرق. وعلى كل حال انت سيدنا وابن سيدنا، وحق العيش والملح عليا ان افطنك على اللي بيتقال في حقك. يا حصارة تتكلموا في حقي؟ اقطع العرق وسايح الدم. طلق بنت السمري. بتقول ايه؟ انت بتستجري تتكلم على حريمي بالبطالة يا كلب؟ ما تتعفاش عليا يا معلم سليمان. احكم على مراتك الاول قبل ايدك ما تتمد على حد فينا. ده انت سيرتك تدق على الربابه. كلاب كلاب كلاب. مش حنيت لاصلك الواطي ورجعت للاسطبل اللي جبتك منه؟ الاسطبل ده قطر من سرايتك اللي ريحتها فاحت للرايح والجاي. قطع لسان اللي يتبلى عليا بايها بلوه. تقدري تقولي لي لابسه كده ورايحه فين دلوقتي؟ وانت مالك؟ وانت ليك حكم عليا؟ انا ليه عليكي حكم ونص؟ انت لسه على ذمتي، انا جوزك وانت مراتي. عندك حق يا ابو سليمان، دي جابت لنا العار. خلاص يا وش الشوم يا اللي محدش فتح بابنا للخراب غيرك. الخراب جاي من نيتك السودا. خدت راجل وهو في توه خالتي مش قادر يسلب طول، وابنك اللي مربياه في حجري مخليه ابن امه، كلمه توديه وكلمه تجيبه. ايه اللي حصل يا جماعه؟ مش معقول كده يا رضوان. خلاص يا ماما. خلاص؟ سمع كلامها وتقول لي خلاص؟ بتتبلى عليا زي ما اتبلت على اخوك وانت واقف تتفرج وتقول لي خلاص بدل ما ترمي عليها اليمين؟ اشتري اسمك وطلقها يا ابو سليمان. طلقها قبل ما تخرب اللي فاضل يا بكر. يا ابو سليمان طلقها قبل الناس ما تاكل وشك. ما خلاص سيرت بقت على كل لسان، فضحتني وجرستني، ما بقتش اقدر ارفع عيني في عين اي حد. سمعتي راحت على ايدين مراتي، وفلوسي راحت على ايدين ابني، وصحتي راحت من قهرتي على اللي طفش ولا رجعش. حلت عليا اللعنه وانت السبب السنيه. طب انا بقى سايبالكم البيت مطبع على دماغكم وماشيه، الهي يغرق بيكم. وقت الكلام لازم نسافر نهاجر. يلا الله، ما بقناش وقت الحرب بعد كده، ما بقناش. ليه بقى يا اخوي؟ بهدلوني يا رضوان، حتى العيال، العيال بيعلوني بامي وعمايلها، عدبوني بالطوب، حتى الصناعيه، الصناعيه عرفوا مني زي ما اكون جرب. لازم نمشي يا رضوان، لازم. يلا يلا. عاوز تمشي امشي لوحدك، الباب يفوت جامع. وانت
ده بيتي يا حبيب، مانيش منقولة منه. عايزة تقعدي في الحارة بعد اللي قالوه على أمي؟ أمك يا نور عيني مش أمي. لازم نمشي لوحدك وأسيبك تبقى خفيت عن قلبي هم. أنا هم؟ قضى وانكتب على جبين الحب يا عمري كله. بالعذاب يا ضنحال. تكرهيني يا رضوانة؟ بكره عيني اللي بتشوفك. أنا بحبك. وأنا مش طايقاك. بعبودك. طلقني. أطلقك؟ ده لو عندك دم. ما أقدرش. لأنك مش راجل. أنا عبدك. وأنا مش محتاجة عبيد. أنا عاوزة أكون جارية للراجل اللي أنا بحبه. الراجل اللي انت بتحبيه؟ انت بتحبي حد غيري؟ هو مين؟ اكلمي. عرفتي امتى؟ شفتي امتى؟ حبيتي امتى؟ عرفته قبل ما اعرفك. شفته قبل ما اشوفك. حبيته قبل ما اتبلى بيك. اسمه ايه؟ لازم اعرف اسمه ايه؟ اسمه مش غريب عن اسمك، شايل من اسمك كتير، دمه قريب من دمك قوي. لا ما تدوش، مش عايز اسمعه، مش عايز. من يوم ما هرب وانت مش عاوز تعرف، لكن هخليك تعرف، هخليك تحس بالعذاب اللي انا حسيت بيه. اللي بحبه، اللي بحبه اسمه خضر. لا اخوك. لا ايوه خضر اللي انا بحبه. كل نقطة دم في عروقي عاوزاه، كل حتة في جسمي متشوقاله، كل نفس طالع مني بينداله. عرفت؟ ارتحت. قولي خضري ده دم فين؟ تبعتوا شربي فين؟ على سريري وسريرك. احرس! أنا أشرف واحدة في عيلتكم، وخضري ده أشرف راجل أنا قابلته في حياتي. اترميت تحت رجليه ورفضني. كفاية بقى، كفاية! بكيت له وبسهرش فيا، بعت له روحي واشترى شرفكم. خليك راجل زيي وطلقني. ارمي عليا اليمين وريحني وريح روحك، لاني عمري ما هاكل لك ابدا ابدا. فاهم يعني ابدا؟ لا انت ملكي. فاهم يعني ايه ملكي؟ مش ممكن اخلي حد تاني يستمتع بيكي. تبعي. لا لا